بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان سبحان الله سبحان الله سبحان الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط